تحلظ بسيفي والحومة بارض الطاف تفتر على كيفي من حيدر الكرار جاسم أنا الإنذار جاسم أنا الإنذار جبل الحسن أنا هلا غدا السيف بالرقاب واضح مساره على القوم أنا النار أنا الثار لأهل الغيارة لأهل الغيارة جد المرتضى وعود الحسن أعلن دماري ما يبقى أحد قاسم قسم أصليها ناري ثارت الضلع تبقى وتظل هذا شعاري ثارت الضلع تبقى وتظل هذا شعاري لازم ترف راية هذا الوعد وعدي صولاتي معروفة ياهل يقف ضدي عالثار ظل إصرار جاسم شبل الحسن شبل الحسن أنا هلا والأصنام اليوم تكسر ارتفع صوت بدا الموت على أعداي شفيني حيدر شفيني حيدر بسيف ولمعتي أهل الكفر هذا أنا قادم نازل للحرب واسمع صدى أهل الهواشم تسلم يمنتك يا ابن الحسن حي الله جاسم حي الله جاسم كل ما غاره وبيها العدو تحير هل اللي بالجنة حمزة وعلي وجعفر حمزة وعلي وجعفر احكيها عن الكفار جاسم هلا جاسم انا شبل الحسن شبل الحسن أنا سيفي والحرب ضد الطاف تكسر على كيفي من حيدر الكرار جاسم أنا الإنذار الموفق خادم الحسين محسن آل سليم للصفوف أنا جيت فرد جيش أعلن إبادة نحر قال تظل دور ويا الحسين حلوة الشهادة حلوة الشهادة لا ما أنثني بطف كربلاء أصنع معاجز أقلبكم قلب ما تنعرف هاي المراكز وارفع صيحتي بنص الجمع هل من مبارز هل من مبارز جد المسير قبها ميتة ولا ميتة واللي أمر يمه يتمنى لو عفته ظلت بلا أفكار جاسم شبل الحسن شبل الحسن أنا هلا بخدام الحسين
يطلبون من عندي رحمة، صحت لا وبالله وتالله صمصام نقمة، ما يفيد العذر عن الغضب من جف حاصل، أول حملة اللي تصير الأرض عليها سافل، هذا وما طلع لكم بعد عمي ابو فاضل، عمي ابو فاضل. سطوة بني هاشم هاليوم علمكم، بالتالي ما يروى إلا بشروب دمكم، إلا بشروب دمكم. لو سولف البتار جاسم جاسم أنا شبل الحسن، حسن هلا هلا الخيل على الخيل، غدا الخيل على الخيل، والأنفاس اسمي كتمها، اللي يشردون يموتون، يشردون يموتون، من الخوف تنسى اسمها، بعيون الشمس ظلت ترف هاليوم راية، مو نوح النبي طوفاننا بوادي المنايا، نار الحاطمة صحت إلي جاسم كفاية، جاسم كفاية، باقي وظل باقي، لا مو هدر دمي، ما الذهب يكتب ما ينمحي اسمه، ما ينمحي اسمه، ترقيد ليل نهار جاسم أنا للنار، جاسم أنا للنار، شبل الحسن